C'est vrai que الراي بدا في الثلاثينات، exactement madame، الراي بدا في الثلاثينات مع الشيخه والشيوخات، بعد دخلوا فيه الالات الموسيقية ومنها استنتجنا شاب مامي، شاب الشيخه ريميتي، شابه زهوانيه et ainsi de suite. نعم، الراي راينا وحنا موالي خاوتي، exactement. Exactement.